السلام عليكم، نهاركم سعيد. اليوم غادي نشارك معكم هذه المقيله ديال البيض وستر ديال الدجاج والفرماج. صراحة مقيله زوينة بزاف، كنصايبها في اخر لحظة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. نهاركم سعيد. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاج واحد الكمية ديال الصدر ديال الدجاج من بعد ما غسلته مزيان بالخل والحامض، استقطرته. غادي ناخذو. عندي هنا واحد الكمية، عندي هنا بصله مقطعه قطع صغيرة جدا، وعندي الثومه، واحد فص ديال الثومه. غادي ناخذ واحد المقيله، غادي نحطها فوق النار، شوية ديال الزيت، غادي نحط الدجاج، غادي نخليه حتى يتبدل اللون ديالو او حتى يتحمر ليا، ياخذ داك اللون الذهبي. مرة نحركها. هنا ضفت ليها في العطريه شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار فقط. مازال ما غاديش نقلبو حتى ياخذ ليا اللون مزيان من التحت، حتى ياخذ داك اللون الذهبي. هنا غادي نقلبو صافي. واحد المقيله زوينة بزاف الصراحة. غادي نضيف هنا من بعد ما تقلى ليا الحوت، غادي نضيف البصله، غادي نخليها تشحر ليا مزيان. الثومه غير قطعتها، عندي واحد البطاطا كبيرة غادي نقطعها مكعبات متوسطه حتى هي. من بعد ما خليت البصله حتى تبدل اللون ديالها وطابت، ضفت البطاطا. غادي نضيف واحد الكاس ديال الماء، البطاطا راه خضرا ما طيباش. ضفت المعدنوس، غادي نخليها باش طيب. ضفت الزيتون، نخلي البطاطا باش طيب صافي. من بعد ما طابت ليا ضفت ليها شوية ديال العطريه، فيها الخرقوم، شوية ديال التحميره، وشوية ديال القزبر حبوب. خليتهم طابوا ليا. درت الفلفله خضراء. دابا غادي نضيف جوج بيضات او ثلاثة بيضات على حسب المقيله شحال هي وشحال ديال الدجاج درت. انا درت 3 ديال البيضات. عندي فرماج احمر râpé هو اللي غنديرو، او فرماج ديال les sandwichs اللي متوفر في الدار. هادشي غير فوق البوطه، ما درتهاش في الفران، غير فوق البوطه، ما تحتاج نهائيا الفران. ما شاء الله جات واحد المقيله سريعة جدا. هذه الناس اللي كيبقاو في البحر الجوع ديال البحر فاش كيطلعوا، راه هذه المقيله كتجي سهلة بزاف. غير يكون هاد المواد كلهم عندنا في الثلاجة، ناخذوهم نوجدوهم تحضيرات المسبقة، نحطوهم حتى نبغيو نتناولوها ديك الساعة، نصايبوها في ساعة دغيا كتوجد. الصراحة خاص هادشي يكون واجد في الثلاجة، غير نطلعوا من البحر صافي غادي نطيبوها. عطله سعيدة للجميع. الصراحة جات لذيذة، كتعجب بزاف الوليدات الصغار. مباشرة من صويره، هذا الفيديو من صويره. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شكرا لكم بزاف بزاف على الحضور. خليتكم في امان الله، مع السلامة.